تيراميسو biscuit Smile، الحق من انجح les recettes اللي انا ديما نعملها ونعاودها. المرة هذه اخترت اني نعملها في les verrines الصغار. بربي شوفوا مزينها. وصفة سهلة وناجحة ويحبوها الكبار والصغار. جربوها ما تندموش، وما تنسوش تشجعوني وتشتركوا في القناة. باش نعملوا تيراميسو biscuit Smile، باش ناخذ اول حاجة زوز crème chantilly، باش نذوبهم مع كاس حليب بارد. بعد باش نخلط، نزيد معاهم ال flan caramel هذا، ومن بعد باش نزين بشوية pistache وشوية pépites chocolat. نبداو بالمرحلة الاولى. نحلو باكوات ال crème chantilly، نحاولوا ال crème chantilly نبردوها من قبل في ال congélateur، معناها باش تعطينا texture صحيحه اللي حاجتنا بها هي والحليب. نضربوهم بال batteur. كي توصل ال texture هذه اللي حشنا بها، باش نزيدها ال flan. بسم الله، نحاولوا بشوية نزيدو هكا، نزيدوهم. شوفوا ال texture هكا، هذا احنا اللي حاجنا بيه. توا نحطها في الفريجيدير تبرد شوية، مادام هروشت البسكوي وسقيته بشوية قهوة. بعد ما هروشنا البسكوي، نسقيوه بشوية قهوة، يعطينا مطعم بنين في التيراميسو القهوة. راه ونخلط هكا. ما حشناش بيه بودر، راهو ال biscuit juste مهروش هكا. ناخذ الكريمة متاعي، نزيد قد ما نستحق معناها. الكريمة هذه تستحقها حتى في الجينواز، لا تعمل gâteau roulé، تعملها هي الحشو من داخل، تزيدها شوية فاكهة كي تحب، وتعملها الحشو الداخل نتاع الجاتو نتاعك. بنينه بنينه على الاخر. ال flan يبنن برشا ال crème chantilly. هكا تخلط. انا حسيتها يزي تعبي لي les verrines نتاعي هكا، مش برشا. ناخذ هكا les verrines هذا، نحاول اني نسيس هكا هكا. تنجم تعملها في moule كبيرة، معناها انا مرة نعمل هكا مرة نعمل هكا، معناها ساعات نحس les verrines خير من نقعد نقسم، معناها نحطها هكا تزيد تبرد تشد روحها. voilà، ساهله الفكرة وبنينه بنينه على الاخر. صدقوني انجح لي تيراميسو اللي تنجم تاكلهم، خاصة biscuit Smile يبنن برشا التيراميسو هذي. عندي شوية pistache باش نزينهم بها. شوية pépites chocolat زاده باش يجي منظرهم مزيان. و rappel لل biscuit Smile، خاطر بطبيعته هو بالشوكولاته. هذوما les verrines نتاعنا حضروا، شوفوا هاكا وصفة سهلة وناجحة وفي ساعة تحضر. جربوها ما تندموش، وما تنساوش تشجعوني وتشتركوا في القناة. تيراميسو biscuit Smile الحق من انجح les recettes اللي انا ديما نعملها ونعاودها. المرة هذه اخترت اني نعملها في les verrines الصغار. بربي شوفوا مزينها. وصفة سهلة وناجحة ويحبوها الكبار والصغار. جربوها ما تندموش، وما تنسوش تشجعوني وتشتركوا في القناة.